الجو حر ومش عارفين تاكلوا ايه، نفسكوا تاكلوا حاجة جديدة ولذيذة وسريعة ومتاخدش مننا وقت، طلبكوا عندي. النهاردة عاملة لكم وصفة أرجنتينية، وصفة ميسي المفضلة اللي خليته بيقولوا إنه بسببها أخد كاس العالم. النهاردة عاملة لكم سلطة في منتهى الجمال، هي مش سلطة، هي وجبة كاملة متكاملة، طعمها حلو وسريعة وخطواتها في منتهى الجمال، وكل مكوناتها موجودة عندنا، ما بنجيبش حاجة غريبة كده أو مكلفة من بره، ولا الدريسنج بتاعها أو التتبيلة حاجة كده جنان. اعملوا لايك ويلا بينا على طول على الخطوات والمقادير حالا. هنبدأ فيها على طول، والمقادير هنعرفها ان شاء الله في نهاية الحلقة. عندي خضار بأي كمية انتوا عاوزينها، انا عندي كابوتشا دي اساسي لازم تبقى موجودة، وعندي فلفل وعندي خيار، عايزين تزودوا اي حاجة تانية مفيش مشكلة. هجيب بولة كده وابتدي اقطع فيها الكابوتشا اللي عندي او الخس بالمنظر اللي احنا شايفينه ده، تمام. والخيار 2 أو 3 على حسب ما انتوا عاوزين، تقطع مكعبات صغيرة. والفلفل برضو نفس الكلام. يفضل ما نحطش طماطم عشان برضو متبقاش مميعه قوي، وبعدين يعني احنا عايزين نخليها بسيطه على قد ما نقدر، ان احنا اكتر حاجه بتضايقنا في الدايت تقطيع السلطه والحاجات دي بتاخد مننا وقت وبنكسل احنا ناكلها. خلاص هنقلب بقى كل الخضار كده العسول اللي معانا ده، وهنبتدي نعمل الدريسنج. اهم حاجه في الدريسنج الزبادي، ده زبادي يوناني انا عاملاه في البيت، لو عايزين الطريقه هسيب لكم اللينك بتاعها في صندوق الوصف. يفضل زبادي يوناني، لو مش موجود خلاص ممكن زبادي اللي هو المعلب، تمام، مفيش مشكله خالص. هحط كوبايه كامله من الزبادي اليوناني، وانزل عليها بليمونه كامله، عصير ليمونه كامله، ويعني ربع معلقه من الفلفل الاسود، وثوم وبصل بودر، وشويه من الكاري والكركم، وشويه من السماق. السماق ده مهم قوي يا جماعه، بيدي طعم، يعني بيخلي التتبيله في حته تسعه كده زي ما بيقولوا، تمام، بيديها طعم حلو. لو مش موجود خلاص مفيش مشكله. ونقلب كده، طبعا حطينا الملح على حسب الرغبه، ونقلب بقى كل الكلام ده كويس قوي قوي قوي. وبعدين هنحط معلقه صغيره من زيت الزيتون. دريسنج هايل على فكره، هايل بجد، هتحبوه وهتعتمدوه على كل السلطات، يعني اي نوع سلطه عندكم تقدروا تعملوا الدريسنج ده وتشوفوا في التلاجة يقعد معاكم يعني 4-5 ايام، بيبقى تحفه. هاخد معلقه كبيره من الخل، ومعلقه صغنونه خالص من الطحينه او الراشي الخام اللي انا عملتها معاكم قبل كده في القناه، ان شاء الله هسيب لكم اللينك بتاعها في صندوق الوصف. وانزل بقى بكل ده على الخضار بالمنظر اللي احنا شايفينه ده. مش قادره اوصف لكم طعمها غني قد ايه وكريمي وتحفه ومشبعه فوق ما تتخيلوا. طيب السلطه كده خلصت؟ لا ما خلصتش طبعا، انتوا ممكن تاكلوها كده، بس طبعا احنا عايزين نزود ونعلي بروتين معانا، فهقول لكم على الخطوه اللي جايه، بس بعد ما نقلب كل المنظر اليومي ده. ما تنسوش تشوفوا في صندوق الوصف حلقه الراشي او الطحينه الخام والزبادي اليوناني. هروح بقى كده على البوتاجاز، هجيب طاسه تيفال عادي جدا، وهنزل فيها بمعلقه صغنونه خالص من زيت الزيتون بالشكل ده كده. وبعدين هجيب حمص، عندي حمص سلقاه، يعني يمكن نص كوبايه من الحمص سلقاها، طبعا كنت نقعاها وسلقتها وخلاص استوت معايا تمام. هديها تشويحه كده على النار في زيت الزيتون، طبعا بروتين عالي وكمان نباتي وينفع للناس النباتيين، يعني حاجه في منتهى اللذيذه. وانزل عليها كده بحوالي ربع معلقه من البابريكا، ويفضل تكون مدخنه بتديها طعم تحفه. ونقلب بقى كل الامر ده كده مع بعضه. عايزين تزودوا اي توابل تانية مفيش مشكله، بس يعني انا هكتفي بالبابريكا، بتديها طعم حلو ولون حلو قوي كمان. ونقلبها كده يعني لمدة من 2 ل3 دقايق، يعني تقرمش معانا شوية، حتى لو ما قرمشتش بتاخد طعم حلو قوي من زيت الزيتون ومن البابريكا بالشكل ده. طيب الخطوة اللي بعد كده بقى هنزل عليها بشوية من الملح، طبعا ده حسب الرغبة، بس اهم حاجه ان انا اقلبها كويس، عايزاها تتغلف كويس جدا جدا بزيت الزيتون والبابريكا، والملح بيكون اخر حاجه معايا. ونقلب بقى بالمنظر ده. خلاص هي كده جاهزه معايا. الحوار ده خد مني يمكن 3 دقايق بالظبط. في نفس الطاسه مش هحط اي زيت ولا اي حاجه، دي بقى يعني حاجه زياده من عندي، هنزل بقطعتين من الدجاج، طبعا عشان اعلي بروتين وفي نفس الوقت يعني احس بالشبع اكتر. وصفة سهلة وطعمها حلو وشكلها كمان حلو، وبجد يعني هتدمنوها.
هقلب كده واحط شويه صغيرين من الميه. دي تريك او هاك كده انا بحب اعملها عشان بتدي لون حلو قوي للفراخ، وفي نفس الوقت بتخليها تستوي بسرعه. بصوا اللون ده، يعني الميه بتخليها تاخد اللون ده. بصوا بالظبط كده، حتى ما بتخليش حته الفرخه معايا يعني تنشف. وبرضو على الناحيه التانية بحوالي معلقتين صغيرين من الميه، بالظبط دقيقتين وخلاص تكون استوت معايا. هروح بقى على طبق التقديم وابتدي انزل فيه بالوصفه كلها على بعضها. بصوا منظر السلطه يعني الكابوتشا مع الخيار والفلفل والدريسنج اللي عملته ممكن يتاكل كده وطعمه بيبقى تحفه. طبعا ممكن نزود زيتون، نزود ذره صفراء، مفيش مشكله، بس انا بحاول ابسطها لكم على قد ما اقدر وتكون كمان باقل التكاليف. الحمص كده على الوش. بصوا بقى اللون يعني مع السلطه كده عامل كونتراست هايل، تناغم بقى كده وحاجه دلع الدلع يعني بالشكل القمر ده. حطوا الكميه اللي انتوا عاوزينها وعلى حسب سعراتكم طبعا. اوكي، وبعدين هنزل بقطعتين الدجاج او الفراخ بالشكل ده. شايف المنظر يجنن يا جماعه، قوموا اعملوها دلوقتي لان هي سهله والطعم خطير. هنزل على الوش كده شويه من السماق لان بيديها لون حلو، طبعا بيعلي الطعم قوي، وكمان رشتين 3 من زيت الزيتون بيديها لمعه كده وبتبقى لذيذه قمر. نقرب بقى ونشوف احلى تفاصيل. بذمتكم في احلى ولا اجمل ولا ألذ من كده؟ اظن مفيش. وصفة سهلة ولذيذة وسريعة بجد، هتدمنوها لان هي طعمها حلو قوي قوي قوي. وبجد الحمد لله ان احنا عرفنا الوصفة دي لانها سر من اسرار ميسي، لان هي طبعا بتحافظ على صحته وبتخليه رياضي هايل، وفي نفس الوقت يعني بيبقى فت كده وزي الفل، يعني مش تقلان ولا حاجة. بصوا جمالها. ناخد قطعة كمان من الدجاج ووريكم بقى المنظر اليومي ده. افتحوا بقكم كده وقولوا بسم الله على الجمال ده. نري يجري بصراحة ناكل كده ونستمتع، مش قادرة بصراحة ابطل ان انا اكل منها. يا رب يا رب يكون حلقة النهارده تكون عجبتكم. متنسونيش بقى باللايك والشير والسبسكرايب والفيسبوك والانستجرام والتيك توك، وبحبكم جدا جدا جدا. سلام.